الشراب يا عجمي. هذاك مريقل. ايه لا الربوخ. نقص انا قام تدخل على غفلة. نقص شنو؟ نقص تدخل الزاوية على غفلة. احترم روحك يا عجمي. شنو وحدي تقول فيه هذا؟ شو؟ يا اخي بلعت. ما تخافش من المراة. ليه خاف؟ هذيك حد نيتك ولا شبيك تو؟ بالله زاو تحل فمهم عيني وراس ميمتي بخاطر بالك عنكم شو الهولة. ملحك عليك بالله ما تخافش منها؟ يا ودي انا حد شبيك؟ ليه نخاف من المراة؟ ومن زاو زاد عندي باش راجل مال. ايه ما هو ايش قلت لك؟ انا قلت لك تدخل غفلة تلقانا. لا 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 باش ناخذها معلومة على اخوك النقار اللي راني مشوم قروم حيتوب مع المراة ما نرحمش راني. يلزم من اول ليلة تسكها التلفاز به خلي لها اماره وتذكرني كيفاش سيطرت على المراة والله العظيم. لعب هو لعب. انا تعرف انا قارئ اكتشفت انه الحرية والمراة ما يتقابلوش مع بعض. المراة هي عدوة الحرية والحرية عدوة المراة. لا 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 يا اخوي انا لا. الحرية والمراة ما يتقابلوش مع بعض. لا لا اخوي انا عزاه مريقل 10/10 بحريتي كالملا. راني عندي زهره عندي انت ما تعرف ليه. عجب. واش فكرك بحبيبك يا طفله؟ عجب. باهي باهي. لا وش بيك؟ مش جدك مش مريض كازوز نجم نشربوا فيها. كعبة كازوز، كعبة كازوز تعدي فيها بالبصل. يا زهرة الشيطان يلعب لك في مخ، حرام عليك حرام عليك. شيطان ما شيطان كان انت. حط الفن حط. اسكت غلي. احفظ رفس. عجمي احفظ. طبقت الشلاكة بتاعك الناس نسيت احفظ. اخي انا عندي رجال، عندي راجل في الدار. الله. عندك راجل ونص يا بعد ما نضحك الا ما نلم حوايجي نهز الدر ونمشي لدار. يا خالد يا مصر يا عافر ها عمرك ما تتربى. بارك الله فيك. بارك الله فيك يا زهر. انزهر انت انزهر انت. كان السكرة ونهار كل ناتن يا عافر ها اخي سندابل. نخرج نطلع على جدي ابراهيم وانت تجيب لي العيش من ناتن. وراح من جدك راك فاهم بالغ الشعب يا زاوي يا بنتي يا زاوي يهديك ربي يا زاوي. انا قال ازهر مش قلت لي نزهر. يا خالد يا مصر يا عافر ها ما تقدرش مرتك ما عندكش حرمه في الدار. هذا هو بارك الله فيك. يا معفن تتذكرها باش تهبلك وباش تخلي لك دار. بارك الله فيك يا زاوي بارك الله فيك. زايد انت رخيص ندابل. بارك الله فيك يا زاوي. رخيص ندابل الا ما نطلب لكم الحاكم. الا ما نمرمدكم تو نطلب الحاكم. شد كعبتك يا عجبي برا وحشد كعبتك برا وعجبي. غير ما حبش يتعدى تو نقول. ندير علامة. اسمعني يا زاوي سكتنا لك. انا مانيش موثق وراجلك صاحبي. اي تحب نزهروا عليك؟ اظهر يا عجبي اظهر.